بس احذيتي نظفهن واصبخهن اذا ماكو زحمة. تمام، البس هذني على ما انظف لك اياه. صار. معك عيني. ايش قد صار حقك؟ 2000 دينار عيني. هاي 2000 مع الصبغ، وهاي 1000 دينار مع التنظيف. مشكور حبيبي، يلا ابني. بابا انت ايش سويت قبل شوية؟ ليش ابني ايش سويت؟ وسخت حذاك وديته على الصباغ، صبغة وطيت فلوسه، كان حذاك نظيف. ابني شايف واحد بالمطر يصبغ احذية؟ هذا الرجال مبين عليه محتاج حيل. انا بدي اساعده بطريقة غير مباشرة، لان اذا ساعدته قبل راح يشوف نفسه مقدي وما يقبل، عنده عزه نفس. اذا هو لو ما محتاج كان يقعد بالمطار يدور له واحد يصبغ الحذاء حتى يطلع مصرفه اليومي. انا متحمس سوى ذيك، ساعدته بطريقة غير مباشرة، هم رضيت برب العالمين، هم خليته هو يستفاد بالفلوس. امشي ابني، يلا امشي. وقف ابني حسوني، امشي من هنا. بابا هذاك مو طريق على بيتنا، ليش جيت منا؟ ابني هذا الرجال لا تضحك وراك، هذا الرجال اللي ورانا اطلبه فلوس، لان هو محتاج، اعرف ما عنده فلوس، اذا هسه يشوفني يستحي من عندي، انا ما اريد يشوفني حتى ما يستحي من عندي، اعرف عنده مريض ومحتاج، ما اريد اضغط عليه. امشي ابني. ها عمو شلونك؟ مبين عليك تعبان. هلا عمو هلا. اي والله تعبان، اليوم معوقاني ما اقدر امشي، وقونيتي حيل ثقيل. هاك عمو اشرب هذا وارتاح، واني اشيل قوني واوصلك على البيت. ايش قد قلبك طيب مثل الذهب، الله يحفظك ويستر على عائلتك. ما الله والديك. هذا هو عمو، هذا وخليه هنا. الله يستر عليك، الله يحفظك.